في ليالي موسكو التي يتجمد فيها حتى النفس، كان الصمت هو سيد الموقف. قصتنا عن أمين، شاب جزائري يدرس في روسيا، اختار عملاً شاقاً في توصيل الطلبات ليعيل نفسه. كان يعشق دراجته الكهربائية، فهي رفيقته الوحيدة في شوارع الغربة المظلمة. العادة جرت أن تتوقف الطلبات تماماً عند منتصف الليل، ليعود أمين إلى غرفته الدافئة. لكن في تلك الليلة اهتز هاتفه بإشعار غريب. الساعة تجاوزت 1 صباحاً، طلبية خاصة جداً لمسافة بعيدة وبسعر يسيل له اللعاب، سعر كان كافياً ليعميه عن الخطر القادم. كانت المسافة تتطلب طاقة لا تملكها دراجته، فاستعار بطارية صديقه وانطلق. عند نقطة الاستلام لم يجد مطعماً أو متجراً، بل وجد زاوية شارع مظلمة تقف فيها عجوز روسية، ملامحها قاسية كصقيع سيبيريا.